السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخوان، مرحبا بكم في هذه الحلقة إن شاء الله اللي من خلال غادي نتطرقوا لتحقيق واحد لو كومبتور اسينكرون موديلو 15 على يد طبيعة الحال دان باسكول جي كا. فوالا كيف ما كتشوفوا الاخوان، هذا هو الطابل دو فيريتي ديالنا، طابل لي في دي زيتا، يعني الحالات اللي غي ياخذ لينا هاد لو كومبتور هذا. دونك ياخذ زيرو، فوالا هي زيرو في البينار، ان هي واحد طبيعة الحال في البينار، دو في الديسيمال هي 10 ايتترا حتى ل 15 اللي هي 1111 في البينار. دونك في هاد الحالة لو كومبتور ديالنا اون فوا غادي يبغي افيشي 15 يوقع له لا غوميز ا زيرو في هاد ليطا، في هاد ليطا 15. دونك 15 مغاتش بانت لينا، اون فوا يبغي افيشي 15 غيتطرق الى زيرو، يوقع لي لا غوميز ا زيرو. دونك هادشي غادي نديرو هنا، نديرو لا غوميز ا زيرو ديال 1111. فكيف ما كتعرفوا فالباسكول جيكا كتكون اكتيف سيغ الفرون ديسوندون، عكس باسكول دي اللي تكون اكتيف سيغ فرون مونطون. في هذه الحاله الا كنا مثلا عندنا واحد الموديلو اللي هو موديلو 11 ولا 12، كما كتشوفوا هاد لي زونطري كاين اللي واخدين زيرو، فلا غوميز ا زيرو يعني ديال لي زيتا اللي واخدين زيرو ما غنعاودوش نديرو لا غوميز ا زيرو ديالهم، لحقاش يكونوا ديجا مي ا زيرو. دونك دون سي كا on ne tient compte que des sorties à 1. Voilà. إخوان، بغينا نحققوا واحد لو كومبتور موديلو 16 موديلو 15 عفوا. السؤال اللي كيطيح في البال ديالنا، شحال من باسكول غادي نحتاجو؟ دونك لو نومبر ديال لي باسكول كنديرو هاد لا ميثود هادي دو على لا بويسونس ان هو لو نومبر دي باسكول. فوالا ندير دو لا بويسونس 2 سي 4، دونك 4 باسكول، انا عندي موديلو 15. دونك كاين الفرق، ناخذ 3 في البويسونس اللي هي 8، دونك بعيده، ناخذ 4 اللي هي 16. دونك هاد لي 4 باسكول كيمكنوني من انني نحقق واحد كونتور ا موديلو 15. دونك في هاد لو كا نحتاج 4 ديال لي باسكول جي كا. فوالا كيف ما كتشوفوا غندير لا غوميز ديال ا زيرو ديال هاد لو نومبر بينير ديالي اللي هو 1111. كيف ما كتشوفوا كي 3 واخده 1، فوالا غندير لها لا غوميز ا زيرو، ما واخداش زيرو. كون كانت واخده زيرو لا داعي باش انني نعاود ندير لها لا غوميز ا زيرو. عندي كي 2 واخده 1، دونك غندير لها لا غوميز ا زيرو. ميم شوز بالنسبه لكيو 1 كيو 0. كما كتعرفوا 1111 في البينار اللي هي 15 في الديسيمال. فوالا دونك كتساوي كي 3 بار بلس كي 2 بار بلس كي 1 بار بلس كي 0 بار. فيمكن لي نستعمل دي بورت لوجيك في هذه الحالة نون او، فوالا افيك دي بورت لوجيك او يمكن لي نستعمل دي بورت لوجيك نون اي كيف ما كتشوفوا هنا. فندوزو ليطاب الثانية اللي هي بارتي براتيك. غادي نشوفوا كيفاش كنافيشيو ان كونتور اللي كيعد لينا من 0 حتى 14 اللي هو بطبيعة الحال موديلو 15 à l'aide des bascules GK et des portes logiques
انا غنستعمل في هذه الحاله كاختيار غنستعمل لي بورت لوجيك نون اي. فوالا لي بورت لوجيك اي نون اي. فوالا كيف ما كتشوفوا غندير البراتيك بهذا اللوجيسيال اللي هو معروف عند اغلب لي ستاجير ولي تكنيسيان اللي هو ايزيس بروتوس. فوالا كنجي كنعيط على لي باسكيل ديالي. دونك باسكيل جي كا ريفيرونس ديال 74 ال اس 76. فوالا هاهي باسكيل جي كا. نحتاج واحد لورلوج اللي هي كلوك. نحتاج بورت لوجيك اند. نحتاج بورت لوجيك ناند لي نون اي. فوالا قلنا نحتاجو 4 ديال لي باسكول جي كا. فوالا بروميير باسكول، دوزيام باسكول، troisième et la quatrième bascule. نحتاجو واحد لافيشور سي سيغمون سيغ. فوالا ناخدو هاد الخضر هذا. نحتاجو لورلوج. دونك كما كتشوفوا هاد بوتيت سيركل وهاد التريونغل هذا تعني فرون ديسوندون. الا كان عندي تريونغل دونك فرون مونطون. كيف ما كتعرفوا بما انه كونتور اسينكرون لا تزامني، فكيف ما كنعرفوا لا في الكونتور اسينكرون لا بروميير باسكول تيكون لورلوج ديالها هو لو كلوك، اي لا دوزيام باسكول تكون l'horloge ديالها هي la sortie de la bascule précédente. donc في هاد الحالة هاد لا باسكول هادي غتكون l'horloge ديالها sortie ديال باسكول اللي فايتها. et même chose بالنسبة آخرين. دونك غادي نحتاج 3 ديال لي بورت لوجيك، جوج ديال لي بورت لوجيك اند وحده ناند. دونك نحتاج وحده اند. فوالا ندخل لها لي سورتي كيو 0 et Q1. فوالا بورت الاخرى ندخل لها Q2 et Q3. دونك جوج لي باسكول ندير لانفيرس ديالهم، ندير لهم ندخلهم لواحد البورت لوجيك اللي هي ناند. فوالا نديروها هنا. دونك خاص كاع لي سورتي Q3 Q2 Q1 Q0 توقع عليهم لا غوميز ا 0. دونك غادي نعطيهم الار هادشي كامل، نعطيهم ار لا غوميز ا 0. فوالا وكنمشي نشوف بحال ما هكذا عفوا Q1 et Q0.
وعلى بركة الله نديرو السيميلاسيون ديالنا. بسم الله. فوالا 1 2 لافيشور ديالنا غيبدا يحسب اون فوا غيبغي افيشي 15 غيوقع على لا ريميس ا زيرو، دونك غتافيشي لينا غير 14. فوالا سي دي او فوالا اف ما تافيشيش. فوالا كيف ما كتشوفوا وصلنا لنهاية الحلقة اللي كان الموضوع ديالها هو لا رياليزاسيون ديال واحد الكونتور اسانكرون على دي باسكول جي كا. فكنتمنى ان هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتكونوا استفدتوا شويه، فما تنساوش بارطاجيو مع اصحابكم وتابوناو في القناه باش توصلوا كل ما هو جديد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. رجاء كبيرة